السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني وأخواتي المشاهدين، بعد ما نصليو على الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم، اليوم جيت هنا للقاهرة. سمعت أن كاين واحد المخبزة كتبيع parisienne بالشباكية. أشنو كتبيع حسنا؟ مسمن، الملاوي، أي حاجة مغربية، ليبية، ياك جزائرية، أي حاجة تونسية، أي حاجة. فين كاينة حسنا؟ عباس العقاد. في عباس العقاد. مدينة نصر. مدينة نصر. بالنسبة للبنات اللي كعايشين هنا في مصر وباغيين parisienne، باش علاش جايين حسنا؟ باش نجيو واش نديرو؟ ساندويتش. ساندويتش. بغات دير لينا ساندويتش بوكادي، قالت لك بوكاديوس. ايوا حنا جايين دابا وبغيت نشارك معكم وحنا غاديين دابا في الطريق. يلا المهم حتى نلقاوهم ونصور لكم المكان. البنات ها هو هذا سميتو الفوانيس للمخبوزات. راها حتى ندخل غادي نشوف الا خليني نصور، راني نصور لكم ان شاء الله. فين تجيو هنايا هانتم، هو هذا. حنا غير جينا بها غير بال location توصلنا هنايا. ها هو، وعندهم الفوانيس المواد الغذائيه. ها هي. المهم خلوني نصور هي هذيك، ما خلونيش حتى نخرج ونوريكم parisienne ونقول لكم كي داير، وهانتم معنا. البنات انا رجعت لكم. بصراحة دخلت لداخل ما لقيتش، ما عندهم حتى شي حاجه، لا شباكيه لا حتى شي حاجه. لقيت هذا المطلوع، ها هو ديال الجزائر، بحال البطبوط ديالنا، هو جزائري هذا. خديت منه غير وحده هي اللي بقات. parisienne يلاه خرج البنات، هو باقي سخون. هو كريم كيدير ليه هنا في السجادة باش نطلقوه هنايا باش يبرد لينا باش ما يلواش. خدينا 40 وحده، يعني من كثرة ما توحشنا parisienne وتوحشنا هاد petit pain، هاد ساندويتش هذا. ها هو سمعوا، ما عرفتش غتسمعوا ولا لا، ولكن حقاش باقي مازال سخون. المهم خدينا 40 وحده، ها هو ان شاء الله صافي. وهذه غدا قلت ليها باش نفطروا بعدا كاينه. المهم البنات اللي في هنا دايرين ليه اثنين، 2.5 جنيه، 2.5 جنيه. البنات اللي في مصر ها هو، يعني 40 وحده جبناها ب 100 جنيه، مزيانه. ها هما هادو. كاين هادو الفوانيس المخبوزات، وكاين هذا عاوتاني ديال ليبيا، سوبر ماركت ديال ليبيا تلقاو فيه كل شيء. انا عاد بديت كنكتشف بزاف د الحوايج البنات، بديت كنكتشف شي حوايج هنايا والحمد لله. غير ملي لقينا parisienne بغينا نديرو دابا ساندويتشات غدا ان شاء الله، وهذا نفطر به. واخا كندير البطبوط دابا مع الصهد ما كنقدرش، ومع مريضه ما كنقدرش نعجن بايديا. ممكن الفيديو الماجي ان شاء الله نقول لكم على سبب علاش ما كنعجنش بايدي وشنو هو المرض. هادشي اللي كاين البنات. ايوا هانتوما معنا دابا انا وريتكم، ودابا غنمشيو واقيلا للنيل، نمشيو نديرو غير واحد الطله حتى نمشي لتما ان شاء الله ونصور لكم هادشي اللي كاين. دابا راه الليل، راه شحال الساعه؟ راه شي 12:30 دابا ديال الليل، لا فايته ولا شي الوحده. شحال الساعة كريم؟ شي الوحدة دابا، 12:45، 12:45 دابا. هانتوما الدنيا زوينة والحال بارد اليوم، الحال بارد. يلا المهم نخليكم دابا حتى نمشيو للنيل ونصور لكم. المهم واخا الليل ما تمشيو فين، انتم معانا بحال الليل بحال النهار. يلا المهم بغيت نوريكم اش درنا ليه. ها انتم شوف، ها دار واحد هادي وها هو فرشناه غير يبرد لينا، ماسكم عاد تشوفوا شنو درنا. المهم راه حنا كاين الحمقات كاين الهبيلات هنايا، ملي كنلقاو شي حاجة ديال المغرب بحال ما عرفت شنو فرحتنا حقا. وغنوريكم خدينا الكسكسو، لقينا الكسكسو، لقينا شنو هي الشعير، كلشي هنا لقيناه. راه شفتو، هذاك ديال هو هذا منين لقيناه. وهنا المخبز بجوج، ها المخبز ها هو المواد الغذائية. لقينا الدشيشه، لقينا كاين بزاف نسيت على سميتها، الزميته، لقيت دايرين الزميته، دايرين كلشي الحمد لله. يلا ها انتم معانا، هانتوما شوفوا الدنيا كي باقا عامرة، الوحدة الليل وباقا الدنيا عامرة. هانتوما قلت نصور معاكم قبل ما نوصلوا للنيل، خاص عاوتاني غير ما نمشيوش ولا شي حاجة ويبقى فينا الحال. ما ياك غتدينا كريم للنيل؟ ان شاء الله. صافي ان شاء الله. درتي ال location؟ هانتوما. نعم. واه. هانتوما بقتني عامرة ما شاء الله. هانتوما دير قلت الماء عصير صافي. انا درت الحزام. المهم وخلي صبروا معايا، غير هذا الفيديو درتو باش ننزل على القناه، لان صافي غادي تقفل ليا، صيفطوا لي بان غادا تسد. قلت نزل، خرجت ندير هذا الفيديو صافي البنات، هادشي اللي كاين. المكيف شغال بحال تقولوا النهار عندهم يا البنات، سبحان الله. هانتوما عندك الدنيا عامرة. شوفوا الاتجاه الثاني تا هو. يلا دابا صافي بركة هنايا حتى نمشي للنيل ونصور لكم ان شاء الله. البنات ما عرفتكم واش غتسمعوني ولا لا. المهم جينا هنايا بان لينا النيل نزلنا. المهم حنا غادي نشوفوا. يلا فين هي حسنه؟ يلا حسنه. هانتوما العائلات جالسين، الوليدات كيلعبوا. نتمنى الصوت يكون واضح. حتى الاجواء ديال الليل كتكون زوينة في الصراحة، ماشي غير اجا كريم نشوفوا من اجي اجي بلاتي، اجي مازي ماشي اجي. شو الاضاءة وداك الشيء هي كاينين الكافيهات و الناس جالسين. الخطوبة هذه ما بغاتش نبينهم. ها انتم ها النيل. القواعد باينة. جينا نصيدو هنا في الليل حسنه، جينا نصيدو هنا في الليل. اش غنصيدو؟ المراكب هناك. راه المراكب. المراكب هي دي. لا ماشي هي هذه، لا ما عرفت. يلا اجيو نجمة المغرب، ديما مغرب. الناس عندك كيمشيو للعراس يجيو يتصوروا لنا. بحال كنت عندنا حنايا ولا ها؟ هانتوما اجواء زوينة بالليل، هدوء. عرفتي كاين واحد الهوا زوين بالنهار. هنا كيكونوا الفلوكات هنايا، كيكون سهرات. هانتوما هي زوينة الصراحة. هناك بحال الكراسة دايرين كافي، بحال كافي ولا هادي الكراسة اللي بغى يجلس. جو زوين هنايا. شي واحد جوج فين باركين كاينين هنايا. طيح ليا التليفون. يلا المهم كنا نشوف مشينا شي بلاصة نصور لكم. الهوا زوين، هوا زوين. اشنو؟ المهم كيف قلت لكم نشوف مشينا شي بلاصة نصور لكم، ما مشيناش بقينا غير هنايا. راه نحبس الفيديو غير هنايا نشوف. المهم لما هكا شوية شوفوا الاجواء ديال الاجواء بالليل في النيل. هانتوما هذه باخره، هذه هنا كيتعشوا عليها، ولا هذه كتكون دائما واقفة تما. كاينين بزاف كيكونوا واقفين هنا على الجنب، ويمكن باقيين هنا القدام. حقاش هاد البلاصة اول مرة كنجي لها، اللي كنا شفنا وكنا تغدينا واحد المرة في واحد الباخرة كانت القدام، ياك يا كريم؟ الباخرة اللي كنا تغدينا فيها كانت باقا القدام. هي عند المبنى الاذاعة والتلفزيون. حدا المبنى ديال الاذاعة والتلفزيون. شناهي؟ إيه لا، باقي القدام. لا لا، من غير هادي، من غير هادي. قدام قدام. إيه باقي القدام قدام. انا نمشي نشوف الا لقيت باقا الدنيا لهيه. نصور لكم واحد شوية عاوتاني تما باش ما نطولش عليكم الفيديو. البنات، الصراحة كنت باغا نصور لكم بالنهار، كنا باغا نمشيو للبرج، ها حنا كنصوروا واحد السيد. في حتة من فوق خالص بتظهر طول النهار، مش باينة معاك، هو البرتقالي اللي هناك. انت لو عملت zoom هتجيبها. عملت zoom. شكرا. كنا باغا نمشيو ناحية البرج ديال القاهرة هنا ديال النيل، كان كيورينا واحد المصري. هانتوما شوفوا واحد الفلوكه هذا. كنتمنى واخا هكاك راه كاين البرد البنات، كنتمنى الهواء جميل، ولكن نزلي نزلي حسنه نزلي. يا ربي هاد الهواء ما يكونش جاي لكم في الصوت. نتمنى كنت كنقول لكم الى هذا، قلت لكم كنت باغا نمشي نديكم للبرج ديال القاهره. الساعة باقي خليناه ورانا وبعيد علينا بزاف، غنخليوه مرة اخرى ان شاء الله. المهم هذا انا وريتكم الاجواء هنا بالليل. هنا كاينين الصياده كيصيدوا الحوت من نهر النيل هنايا، هما جالسين كلهم. ها واحد الفلوكه خارجه كيف قلت لكم وصافي. المهم هو هذا، مرة اخرى ان شاء الله نصور لكم بالنهار. يلا حتى نمشيو للدار ان شاء الله وغنوريكم ال parisienne ونوريكم هذاك الشيء اللي جبنا، غير كسكسو والدشيشه وهذه صافي. يلا خليتكم حتى نوصلوا للدار ان شاء الله. يلا. هنا صافي البنات رحنا غاديين، غير بان ليا هاد الكورنيش هنا زوين على النيل، نيل دراغو. هانتوما هنايا night club هذا VIP، VIP. الدنيا عامرة هنايا، ما مسالينش ليهم. الدنيا باقا عامرة. شحال الساعة دابا؟ هي 2:05. صافي الدنيا عامرة. المهم سمحوا لي على التصوير. البنات انا رجعت لكم بعد ما وصلت للدار. ها انتم المهم لقيت هاد الكسكسو هذا، جبت منه غير 2 كيلو. لقيتها هي الدشيشه ديال الشعير، شفتوها هي هذه، ها هي واخا غليظة شوية المهم تنفع. ها انتم هذا الزيتون مشرمل ها هو، وجبنا الزيتون الاخضر. ايوا ها لاله ها هو parisienne. حلي ليا ها انتم شوف ها ال parisienne هو هذا، c'est un sandwich. هذا هو المطلوع اللي وريتكم وصافي، هادشي اللي كاين. المهم قلت عن نوريكم فين كاين هادشي، ومشينا جبنا وصافي، هادشي اللي كاين البنات. يلا المهم نخليكم دابا، راه وصلنا متاخرين للفجر. نتلاقاو في فيديو ماجي ان شاء الله باذن الله. يلا السلام عليكم البنات.